عليكم السلام احبتي، اهلا وسهلا بكم في برنامجكم منهزات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 969، ونحن فيها لازلنا في كتاب المحمدون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، يعني continuous inhalation، يعني إهلاك مستمر، وفي محور إهلاك أكابر المجرمين، يعني إهلاك أكابر الحكام المستبدين. وفي 3 حلقات مضت تعرضنا لإهلاك أبي بكر أو قتل أبي بكر على يد عمر. هذه الحلقة عن قتل عمر أو اغتيال عمر، وعنوانها: لماذا قتل أبو لؤلؤ المجوسي عمر بن الخطاب؟ يعني أبو بن الخطاب، ماشي، مش إشكال. نذكر بقوله جل وعلا: وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وبقوله تعالى جل وعلا: ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ولنا ومازن المكذبين. يعني إهلاك المجرمين ده هي سنة الله في خلقه، وإهلاك أكابر المجرمين سنة الله في خلقه، وهذا يعني هذا القانون الإلهي يسري على كل المجرمين قبل أبي بكر وأبو بكر ومن جاء بعد أبي بكر، والموضوع مستمر. يعني نبشر الجماعة المستبدين في عصرنا بالإهلاك أكابر المجرمين. أول حاجة في الهرس اللي هم عملوه بقى في مناقب الخلفاء اللي سموهم مرشدين، حاجات كتيرة تضحك. من ضمنها بيقول لك ان واحد جاي رسول مش عارف من عند مين، وراح المدينة، يعني الرسول مش عارف من هرقل ولا من بلنجان من اي حاجة يعني، وراح المدينة. فين عمر بن الخطاب يا اولاد؟ قالوا له دور عليه، فراح ليه نام تحت شجرة، فقال له: عدلت فآمنت فنمت يا سي عمر. طبعا ده كلام فارغ. عدلت فآمنت فنمت. عمر كان عادل مع الجماعة العرب، ده صحيح، لكنه كان ظالما شديد الظلم مع أبناء البلاد المفتوحة. وحنتعرض لهذا بالتفصيل، لكن أهم شيء بقى إن هو عدلت فآمنت فنمت يا عمر. طيب ما هو عمر قتل، وقتل اغتيالا، والذي قتله أبو لؤلؤ المجوسي. ديت يعني حقيقة تاريخية. قتله أبو لؤلؤ المجوسي في شهر الحرام، اللي هو بين شهر ذي الحجة سنة 23 أو شهر المحرم الحرام 24. يعني عمر جيوشه كانت تحارب في الأشهر الحرم، تنتهك حرمة الأشهر الحرم، وأراد الله جل وعلا أن يقتل وأن يقتل في الشهر الحرام، وربنا قال: الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. السبب في قتل عمر هو السبي. يقول ابن سعد إن عمر كان يكتب إلى أمراء الجيوش: لا تجلبوا علينا من العلوج أحدا جرت عليه المواسم. العلوج اللي هو كلمة يعني يحتقر بها غير العرب، يعني المصريين والإيرانيين والشوام والعراقيين كله يسموهم علوج، علج. فلما طعنه أبو لؤلؤ قال: لم أقل لكم لا تجلبوا علينا من العلوج أحدا فغلبتموني. ده الطبقات الكبرى. بقول لك تجمع احدا ذات علم مواسي، يعني واحد كبير وله دقن وبيحلق دقنه بالموس. اللي حدث ان ابو لؤلؤ كان قد اتى بتوصية من سيده المغيرة بن ابي شعبة في الكوفة. جاء عمر بن الخطاب لما بقى المدينة بقى ابتدت تيجي فيها الأموال وعايزين بقى يعيشوا، يبنوا بقى بيوت وقصور ويبنوا كذا، وهم طبعا عرب ما عندهمش الحاجات دي، فاحتاجوا لواحد صنايعي، يعني واحد يكون يعني عنده مهارة في النجارة وفي الحدادة وفي الشغل بتاع البيوت. يعني مش هنقول الكهرباء لأن ما كانش فيه كهرباء في الوقت، ربنا يكهربهم كلهم، لكن هم عايزين واحد صنايعي من البلاد المتحضرة. فاضطر عمر ان هو يتنازع عن موضوع حكايه ما تجيبوش حد من العلوج، وبعت لمغيرة بن ابي شعبة الوالي في الكوفه، قال له: ابعت لنا عيل من الموالي يكون فاهم في الموضوعات ديت عشان خاطر الشغل لاهل المدينه. فبعت له ابو لؤلؤ المجوسي. ابو لؤلؤ المجوسي كان هو من بلد اسمها نهاوند،
وفي حروب بين الروم والفرس أسر في هذه الحرب. كان يعني صغير أسروه يعني سبي وراح بلاد الروم، وبعدين جاء حظه الزفت إن في الحرب بين العرب وبين الروم في موقعة اليرموك أسر مرة تانية وأصبح عبدا للمغيرة ابن أبي شعبة، وقعد يشتغل بقى للمغيرة. طبعا راجل عنده خبرة في يعني في الصنايعي، ولد ممتاز صنايعي واخد خبرة الجماعة الفرس. نهاوند ديت من أكبر المدن في فارس، وخبرة برضه خدها من الجماعة الروم، وبيشتغل تمام التمام. فلما عمر بن الخطاب بعت له حتة عيل صنايعي يشتغل عندنا، فقال له هبعت لك واد اسمه أبو لؤلؤة المجوسي. ولما راح بقى الأستاذ أبو لؤلؤة المجوسي وقعد يشتغل في المدينة شغل يوم وفي يوم، ابتدت تجيله الأخبار بأن الجيوش العرب اللي بعتها عمر بن الخطاب دخلت نهاوند وهزمت الفرس في موقعة نهاوند، وجابت بقى كل نهاوند دي كانت هي اللي فيها يعني الكنوز بتاعت كسرى الأكاسرة يعني. فجاء منها الخمس لعمر في المدينة، وبعدين جاء منها خمس السبي اللي هم الأطفال بتوع نهاوند اللي هي البلد الأصلية بتاعت أبو لؤلؤة المجوسي. وشاف العيال بيعيطوا ازاي وله خبرة في هذا، فانتقم بأن قتل عمر بن الخطاب. ممكن نحط بقى سيناريو في الموضوع ده. يعني أول حاجة في السيناريو، أول مشهد بقى أنه هو في المعركة بين الروم وبين الفرس وهو موجود، أسروه الجماعة الروم. وبعدين معركة تانية بين المسلمين العرب وبين الروم وأسره المسلمون. وبعدين مشهد بعد كده هو بيشتغل عبد للمغيرة بن أبي شعبة في الكوفة. وبعدين مشهد بعد كده المدينة بقى في أوج بقى الفخفخة بتاعتها من البيوت، من الأموال السحت التي جاءت من الفتوحات من مصر وغيرها. طب احنا عايزين نبني كذا، مش مفيش حد الأعراب إلا بيعرف الأعراب هم يدموا مش يبنوا، فقالك لازم نجيب ناس بقى من اللي هم الصناعية يعني. ف عمر بن الخطاب بقى في المشهد ده يبعت للمغيرة ابعت لي عيل يكون كويس يشتغل. المشهد اللي بعد كده المغيرة يبعت للواد أبو لؤلؤة أنا هبعتك للخليفة بتاعنا في المدينة، حاضر يا مولانا. راح مشهد بعد كده بقى انتصار العرب على الفرس في معركة نهاوند. المسلمون كانوا يسمون فتح نهاوند فتح الفتوح، لأنه لم يكن للفرس بعده اجتماع، يعني أكبر معركة بعد كده ما عادش فيه الفرس يقدروا يجتمعوا مع بعض على حرب العرب. ملك المسلمون بلادهم المعركة دي العرب قتلوا من الفرس، يعني هم عملوا لهب، عملوا حريقة وراء الجنود الفرس أو وراء الجيش الفارسي، ودخلوا عليهم ناس كتير جدا من الفرس وقعوا في اللهب فاحترقوا. بقول لك مات من اللهب 100,000 أو يزيدون سوى من قتل في المعركة. وقيل قتل في اللهب 80,000 وفي المعركة 30,000 سوى من قتل في الطلب، اللي هو الناس اللي بيجروا وبيهربوا وقتلوا وبيجروا، ولم يفلت إلا الشريد. يعني احنا عندنا هنا بقى مذبحة. الناس الأحرار اللي هم بيدافعوا عن بلدهم من أهل نهاوند ضد جيش غازي قتل منهم حوالي 150,000. بعد كده لما قتل الجيش أصبحت مدينة نهاوند بدون جيش يدافع عنها، فدخلها العرب للسبي وللنهب. فالرواية بتقول دخل المسلمون نهاوند يوم الواقعة بعد الهزيمة واحتووا ما فيها من الأمتعة وغيرها من الأسلاب والأثاث. وجابوا بقى واحد صاحب بيت النار اللي هو يعني واحد الكهنوت بتاعهم المجوس بقى بيعبدوا النار، قال لهم بس انا امنوني وانا اقول لكم على حاجه مهمه قوي. ايه يا ابني؟ قال لهم انا الاستاذ كسرى
آمنني على خزائنه وعلى ذخيرته فعدها لكم بس مش تقتلوني. فأحضر جوهرا نفيسا في سفطين، يعني ده من ضمن الغنائم. وطبعا أرسل الخمس إلى عمر. المشهد بقى ان الاستاذ ابو اللواء المجوسي عمال بيشتغل بدقدق او بيشتغل في الكير في النار حداد او الى اخره. فقالوا له بقى شوف بقى ايه اللي حصل ده، الكنوز اللي جايه من نهاوند وصلت الى عمر في المدينه. فشاف الحاجات دي. مشهد بعد كده لما دخلوا العرب الى نهاوند، وبعد ما خدوا الفلوس دخلوا البيوت يسبون النساء والأطفال والبنات. جابوا النسب، يطلعوا كل النسوان كل العيال الصغيرين والبنات الحلوين وحطوهم، وقسموهم إلى 4 أخماس يقسمون على جيش، وخمس يبعث به إلى المدينة. طبعا الموضوع بقى بالاختيار. بنت ياخدوها من امها، البنت تصرخ يضربوها ابعدي، اخت تتاخد من اختها، اخ يتاخد من اخته، يعني تفرقت العوائل او البنات والامهات والاخوات والاطفال. 4 أخماس هنا وخمس هنا. ال4 أخماس افراد الجيش كلهم بقى يروحوا يختاروا، انا هاخد البت دي، انا هاخد المره دي، انا هاخد العيل ده. وطبعا اللي ياخد العزاء، والام تبقى لوحدها، بنتها في حته تانية، الابن لوحده وامه في حته تانية الى اخره. كل واحد من الجيش بياخد اللي هو يعوزه ويسترق، ده اسمه السبي، يسترق ابناء البلاد المفتوحه الذين لم يحاربوا ومش لهمش دعوه باي حاجه. ده بقى الدين بتاع عمر ابن الخطاب، بتاع ابو بكر الزنديق. فده المشهد كده. مشهد بعد كده بقى الخمس من السبي حمل او سير من نهاوند في وسط فارس طول الطريق الى المدينه. طبعا مش ركبوهم قطر سريع ولا ركبوهم طياره ولا ركبوهم سياره ولا ركبوهم سفينه، ده ماشيين في السكه لغايه لما وصلوا للمدينه. مات منهم اللي مات، اللي وصل أطفال ونساء بنات. وبعدين راحوا ورموهم في شوارع المدينة. هنا بقى المشهد بقى نتخيل بقى الأستاذ أبو اللواء المجوسي وهو يشهد هؤلاء الأطفال اللي هم من بلده ومرمين في الشوارع، والعيال بتعيط، عيل ما طبعا ما فيش ام، فيش اب، فيش اخ، ولا في حد بيهتم بيهم، لغايه لما بعد كده يتفرقوا على الناس. فكان مشهد بقى يتسلل ابو اللواء المجوسي ويروح للعيال دي يطبطب عليهم ويعيط ويمسح على رؤوسهم ويقول: اكل عمر كبدي. يعني مشهد لاطفال السبي يصرخون ويبكون في شوارع المدينة، وأبو اللواء المجوسي يفوت عليهم وطبطب عليهم ويمسح رؤوسهم ويقول ويبكي ويقول: أكل عمر كبدي. بعد كده اغتال أبو اللواء المجوسي عمر بن الخطاب. يرحم الله أبو اللواء المجوسي. والمجوسي بعد أن قتل عمر وقتل بعض الناس اللي متعرضوا له نحر نفسه، انتحر. ده راجل عظيم. أنا كنت أتمنى أن يكون الراجل ده مصري، لأن عمر بن الخطاب لعنه الله الجيش بتاع عمرو بن العاص لما دخل مصر وحارب المقوقس، المصريين ما لهمش دعوه بالكلام ده، المصريين هم اللي ساعدوا جيش عمرو بن العاص ان هم يخشوا. ومع ذلك ساح او ان ساح جيش عمرو بن العاص في الريف المصري، يدخل البيوت ويسبي النساء والبنات والاطفال ويبعثهم من المدينه، وعمر يفرق النساء المصريات والبنات المصريات والاطفال المصريين، يعني يوزعهم على مدن من اليمن، يعني ملوا اليمن ومكه والمدينه الى اخره. عليه لعنه الله. انا وسلم بكم حبيبي، ونجزيكم عن القران في قناه القران في موقع القران، تنسوا المشاركه بالشير، وعليكم السلام.